وبه قال حدثني ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام عن معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال واخبرني ابن طاووس عن عكرمة بن خالد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه قال دخلت على حفصة واوصافها تنطق كنت قد كان قبل الارض الناس واقبينا فلم يجعلني من الامر شيء فقالت الحق فانهم يعتذرون واخشى ان يكون في احتباسك عنهم فرقة. فرمائي ابراهيم ابن موسى قال اخبرنا هشام المعمري عن الزهري عن سالم عن ابن عمر قال واخبرني ابن طاووس تصوفي معمر ده بسند ده عكرمنا اقل ابن عمر نقل كي وقتي معمر نقل كاو جانا الزهري عن سالم عن ابن عمر انت معمر نقل كي ابن طاووس عن عكرمة عن ابن عمر قال دخلت بحفصي رضي الله تعالى عن ابن عمر بقوله وانا اوصاتها تنطق او ذلك الزلفان وبسس الى الملك ذات وقت ولا كده مأخور للملك لا اغلب وقت جيكم ده كده حضرت معاوية وعلي سيف فميسكي لويا مالك شيء ذات وقت كده مالك نوصاتها كونسولا زلفان ذات تنطق وبسس قلت ما ودوي دي بقيلة وراني يقولي لكن أخونا كده لكي للصحابة نقل قد كان من أمر الناس ما ترين أمر دخل أغل يتيمين سودة علي سلام القريد سودة معاوية رضي الله عنهما وجاب شروط فلم يجعلني من الأمر شيء ما تخص أمر بلا ونشوف نبات حضرات إذا أمرنا مراد بادشاهي خلافة يا بدان أمرنا مشوري مراد أمر سب ما سألت مشورة فقالت أغيب الحق شاب ورشا بدومة الجندل के خلق ناس जो मिटे इतना वाली तारे जाने से शब्द रसाओ الحق به بينهم ينتظرونك وانتظار مؤلف की नते दावत पर करेंगे गाय खुदाया इंतजार करेंगे ताता दावत में तो शब्द रसाओ और ये रहेगा कि बेहतबास था कि बिना बल इख्तिलाफ जोड़ नशी असल के बाद खलक के ابن عمر को बेटे कराना नहीं هذا صار دوی سره لري مرګري نه تاسو سره مرګري یو ځای کې نو بل ډول جوړ شي تاسو کا باندې شي ولم تدعفرين خذ خمسه درجين حتى ذهب لعن مجلس مشوريلا ثم الجنة أنت مشوار فلما تفرق كانت خلف ورشوا ثم ذهب معاوية معاوية ده سجرارك ابن عمر أمد علي شيء مرګري يا ابن عمر لا نبات شيء أنا ابن عمر طريق خاموش ما رفض تعيينه قال معاوية سبيل من كان يريد أخذ إرادة لكي يتكلم في هذا الأمر شبري أمر خلافة موسى خبري به دافع ابن عمر تعريض كي فليتبع لنا خير قرنه خكر دي ممكن أفكاره خكر نسو بيدان تلك وخكر خلق جنبي كان كي لكن أيضا دولي فقرنا وحيدا لنا ولا نرد بيدان تلك فلنحن أحق به منه ومن أبيه محضر فري خلافة فري أمر خلافة تدابا سكينة ابن عمر يالي ولا أدرام ابن عمر يالي منزل ثاني وسنة بعد يالي مقام كتاب بن معدي قبيل شرطة يقدر منذ بن مميزة والمميز بالرقم منزل حقا حبيب ابن مسلموي ابن عمر ألا أجبته جواب لنا قال عبد الله بن عمر وحالت حبوتي حبوه يصبر دلا حبوه ستوي يا رمات نملا وتكونون سادة تقريبي وكذا يوان ذلك لكري بيا يصبر دا أو قسم أن أقول جباس أو سبت ويما أحق بهذا الأمر منك من قاتلك وأباك عن الإسلام حق دار بدي أمر لنا مستانا الرسول دي استوف لا سري بإسلام جبه فقال يأخذ عنده منطق के तजबुम काफिरान होते हुए और साफला अबू सुफियान ने काफिरान मशहूर और जाओ जमाफला उमर को मुसलमान या था कौमियत तमुना अखरार बनु ज़ाक़त की दा हज़रत उमर बनु अली अगम मंदूदा कबीले तमगुरा मन यौवह की मुसलमाना को अंदर के सब अंदर लोबियत शरकत कर लेकर इब्न उमर और प्लारे तासम पे ताम करे
ندامي بي وفقاكيدو ويريد أن أقول كلمة جلاسة كلمة وما تفرق من الجميع إذا مسلمان ولا تفريق بها وما صار ولا رأس هذا موضوع معاوية في وجه دارش نقاط من الأرض وتسبق التنبيه والفيك ويحمل عني غير ذلك لما أنا بنقل شيء غير ذلك لما مقصدكم بصير لنا جواب والقبول أو خلق وجه ابن عمر مقابلة كذا كل اختلاف بيوشي وذكرت ما آيات ما أغفو شارع أعد الله في الجنان للصابرين أعد الله في الجنان جلا جنة للصابرين المقرر إليه وحبيبتي حفظت محفوظ في المسلمان نبينا تدبيدون ومعصوم في قال محمود عن عبد الرزاق وأنه ساعتها نوسات دا ستوي كمسطور أصل كي بعد حضرات نسواتها ذكر سيدي نسوات هذا تكنا لنوسات تكنا وربس إشاء به قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن سليمان بن سرد رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب نوفوهم ولا يدخلون نارا. الآن ملبنون دي بس المشركان بس دي لقد بسينا والقضاء في كان بيوت وبه قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا إسرائيل سمعت أبا إسحاق يقول قال سمعت سليمان بن سرد يقول قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول حين أجري الأحزاب عنه يقول تحديد الوارث والأحزاب عبدوا رفاقنا الآن نقتلهم ولا يقتلون نحن نسيرهم وتسير قضية مقدر جلال الجواب. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا روح قال حدثنا هشام عن محمد عن عبيدة عن علي رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يوم الخندق ملأ الله عليهم بيوتهم وقبورهم نارا كما شغلونا عن الصلاة الوسطى حتى غابت الشمس. harakat temporal de otoruna mungkin surat utana hatta boleh sama dengan apa surat utana kami umumnya mandiga hatta apa kita tidak mengajar jadi barak tu kesana itu masuk begini tidak mengajar berarti وبه قال حدثنا بدل نور منظر ان شاء الله surat utana itu diberikan di bawah وبه قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا هشام عن يحيى عن ابي سلمة قال جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان عمر بن الخطاب جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس ما غربت الشمس جعل يسب كفار قريش وقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كدت ان اصلي حتى كادت الشمس ان تغرب. قال النبي صلى الله عليه وسلم وانا والله ما صليتها فنزلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وتوضأ للصلاة وتوضأنا لها وصلى العصر بعد ما غربت الشمس ثم صلى بعدها المغرب ذاك يوم الأسبوع ذاك يوم الأسبوع أقول رضوان ما استقيم ما زيغر ما أقام ما تتصرف في مختلف الوجه. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان بن علي بن المنكدر قال سمعت جابرا يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب من يأتينا بخبر رسول الله مبارك إلى يوم بلا بيجي كافر خبر والبوري يوم البعد مكان ويستلم كغيراتي ونشوف زوجة باسي فيها पैगंबर दे रहे हो लगा ये खुदा मा क्यों कोई पैगंबर आने वाला तो आगे होना तो नबी मां ये प्यारे पास तब वो रिपार्ट जाकर भी सोचा था कि बड़े गलत क्या होगा ये चली जो तो दुश्मन पर बेस के सब लोग खेमों के गिर्द बागे हुए नबी मां ये की नबी आने पास नबी रसूलुल्लाह बारक अलैहि नबी हवाली नमा हवाली नबी खदा से कारो बिलाल का क्या तो तारुद नहीं शक्ल लगा उधर मेरे पास mereka paham tak boleh berarti itu kita nak kali itu rumah itu kalau yang busuknya menurut turilan derajat memang ciwame pada waktu lepas kabarnya ada juga sama orang lagi semua pasal
خدای پاک محفوظ کړو نو حضور پاک د اهل اسلام یو پیښ ویلې ټول لګیا دي یو وینځو بل وینځو بل وینځو دا دی وغه دی وطن کو په دې خاطر نو به ځار بس په الله رسول پیښ ویلې وطن دي کا ځانګړي په پاسپورت روان دي په دې کې خدای رسول او پاک خیمه ولا لري او تاسو یې کړل چې په مخه کاوی وړاندې دا ورته چې مولانا وما به مسلمانان او بعد نه لګي ما هو ته شکو درې دا ورپسې ځم وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا من يأتينا بحديث إبراهيم فقال زبير أنا ثم قال من يأتينا بخبر القوم فقال زبير أنا ترون به وزبيب سبيه ما يأتينا فقال أنا ولكل نبي حواري خاص مددگار او دما مددگار زبير اصل كده حواريين ده عيسى عليه السلام او حواريين ولا مدوي او بنواري تو جامع دوبيان جامع اسمه يعني بيان العقائد ويجي بخبر ياسبين جامع في مستند جامع وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن سعيد بن ابي سعيد عن ابيه عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول لا اله الا الله وحده اعز جنده ونصر عبده ونصر كل احكام على بور الله الذي لا احكام لا احكامه ونصر عبده ذلك عليه الذي قمت تمام بركته وغلبته وحده منافع بعده ألا نقص الفكر يعني بعد نصره لا شيء بعده بعد نصره كما وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا الغزالي وعبدة عن إسماعيل بن أبي خالد قال سمعته قال سمعت عبد الله بن أبي يوم يقول على رسول الله تعالى الأحكام خير قال اللهم منذر الكتاب سيئات النظام ثم من طاقة ذلك اهزم يا أهزم الأحزاب اللهم أهزم دين الشيطان والتخفي ولولا قوى تصديق في بيضا كشاوته وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله بن عبد المبارك قال أخبرنا موسى بن عقبة عن سالم بن مالك بن عبد الله بن الذي النبي عليه السلام كان إذا قبل من الطب والحج بحرمته يبدأ شروط يكفر فيكبر 3 مرات الله أكبر تقدير ويقدر الله أكبر ثم يقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له إيمان تجديد له الملك بادشاهي كم ذي روان له بادشاهي وله الحمد فلي خبر جبك يواب نصره وهو على كل شيء قدير آيبون وابسكير كير طائبون الله ترجو كون كير يا تصفر كسد الكشف توبة بازو عابدون عبادت كون كير ساجدون لربنا حامدون حمد وينكر صدق الله وعلا في ممتاز مدد بكم ونصر عبده وهدم الأحزاب وحده دا خدا خندق په موقع لیکن دا الفاظ په حکایت په بهر سفر کې استعمال نو دې کې دا يهوديان او سازش وغيرها هغه واقع پاتې دا سبب راشي ان شاء الله تعالی سبب نو نه کوي بسم الله تعالی